Coucou mes chéris, salam alaikum, واش راكم؟ j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم معايا في une toute nouvelle vidéo. Alors, كيما راكم تشوفوا enfin شريت اسبيراتور. راني فرحانه فريمون بهذا الاسبيراتور. يمكن تكونوا عرفتوه، يعني هو الاسبيراتور هذا اللي كانت وراتو لا يوتيوبرز دادح في لاشين تاعها، وانا ديك شفت لا فيديو وكنت فريمون محتاجه الاسبيراتور. ما نكذبش عليكم، شفت لو بري وشفتوه هو جاي يعني خفيف ماشي كبير بزاف، اي سورتو على لو بري ديالو اي لا مارك معروفه. قلت بوركوا با، يعني درت كونفيونس فيها ودرت لا كوموند. كنت دخلت لا فيديو تاعها اي دايره من تحت في صندوق الوصف، اي دايره نيميرو تليفون تاع فوالا تاعهم. الوغ كنت عيطت لهم، ريبوندت لي اون دام، جي في لا كوموند عليها، دوموندي جوست نيميرو تليفون والادريس وين يقدر يلحقني هذا المنتوج. فوالا عطيت لها نيميرو تليفون والادريس تاع الخدمه، كم جابوه لي في النهار. وكيما نقولوا شوفوا درت لا كوموند اليوم، كيما قالت لي على 24 اور يلحق لك لاسبيراتور. وكيما كان الحال غد من داك يعني عيط لي لو ليفرور وجابوا لي حتى يعني للباب تاع الخدمه. فوالا لاسبيراتور يدير 9900 990,000 بلس لا ليفريزون اللي خلصتها 300 دينار. فوالا فرانشمون انا راني فرحانه بزاف بهاد لاسبيراتور. انا سي بور لا بروميير فوا نكسب اسبيراتور في داري، وكنت حابه شحال وانا يعني حابه نشري اسبيراتور. وعلى بالكم بلي إلي اوتيل في الدار، تقدروا تستعملوه في بزاف حوايج، في يعني في لي تابي في الارض، يعني باغ اكزومبل باش نيتوايو تاني كلماتلا تاعكم لي تيغوار. ياسبيري تري بيان لاسبيراتور يعني اون جينيرال. وانا جيت حابه يعني نهضر لكم على ليكسبيريونس ديالي، وقلت بالك نفيد بزاف ناس بالك راهم يزيتيو وحابين يشريوه. قلت نتقاسم معكم هاد لا فيديو. فوالا كيفاش يجي وكيفاش يعني يتنحى ويتركب. شوفوا هي لا يوتيوبرز دادا دارت لا فيديو وورت كلش. انا جست كنت حابه نبارطاجي معكم بلي انا تاني شريته ويعني إلي بيان هاد الاسبيراتور وعجبني، سورتو للناس اللي محبين يشرو اسبيراتور وما عندهمش يعني بودجي كبير، خاطر كيما راكم عارفين جينيرالمون يديروا 25 à 30,000 دينار اي تو. الوغ انا صبتو ب 9000، يعني لو بري ما نكذبش عليكم لو بري عجبني بزاف. كيما قلت لكم اشاك فوا نحب نشري وما نقدرش، سكي في هدايا ساعدني لو بري ديالو، ويعني درت كونفيونس وشريته والحمد لله. يعني صدق مليح، يجبد تري بيان، ياسبيري مليح. سيتو فوالا شوفوا هنايا وين يجي لو فيلتر ديالو. فوالا هكذا يجي لو فيلتر، تحبوا تنحوه وتغسلوه، تزيد تنحى هذيك التحتانيه ويقعد الفوقاني وتغسلوها عادي. خاطر انا دوكا راني زدت استعملته وغسلته ماميتو، ما نقدر نهضر لكم عليه. فوالا كيفاش يجي هنايا وين يجي لو موتور، يعني جاي بيان ثقيل تحسوه مليح. وهذا لاكسيسوار اللي يجي من تحت اللي تقدروا تسبيريو به لي تابي تاعكم ولا الارض تاعكم. فوالا نقول لكم انا اسبيريت به لا شامبر تاعي، جوست جوزت لاسبيراتور عليها مليح وعلى لي تابي، والله العظيم غير تقولي يعني مسحتها. فريمون لاسبيراتور يعني في الدار إلي فريمون اوتيل. وعنده هاد فوالا عنده هذاك البوطون اللي تحلوه وتدخلوا المونش تاعو لهنايا كيما راكم تشوفوا، تزيدوا تابيو مليح باش يدخل لكم هذاك المونش وتغلقوه هكذايا عادي وتخدموا به. بون باش نقول لكم هو ماشي طويل بزاف، يساعد القصارات اكثر، يعني الطوالات يهبطوا شويه معاه. وجاي يعني بيان تحسوا باللي الموتور تاعو بويسون ومليح، صوف كو يبان ان بو يعني فراجيل. وهذاك هو يعني على حساب لو بري تاعو بوغ 9000 دينار، يعني راهو هايل. جوست مليح لي هذا محسوب يد وحده ونستحفظوا عليه وخلاص. هذه هي
فوالا هذا تاني كيتنحى وتحبوا ديروا له هذاك لاكسسوار ديالو دوك تشوفوه معايا طويل اللي تقدروا باغ تاسبيريو به الفوتاي تاعكم ولا لي تيغوار ولا هاوليك ولا البلايص يعني اللي ما يلحق لهمش الاكسسوار هذاك اللي تاع لي تابي. فوالا كيفاش يجي وتقدروا ميم هذا تنحيوه وتستعملوه هكذا نورمال كيما انا يعني شريته ما نكذبش عليكم للدار يعني او ميم طون بور لا فواتور ميم للطونوبيل ياسبيريها تري تري بيان يعني سييتو ميم للطونوبيل ويعني خير من نديها اشاك فوا يعني نروحو ندوها لافاج باش يغسلها يتو واحد يكون عنده اسبيراتور يستعملو بور لا فواتور وللدار يعني كيف فوالا يجو فيه جوست هاد لي دو اكسسوار وهاولي كيفاش يجي خفيف الخيط ديالو فيه 6 متر فوالا ويعني جاي خفيف وتقدروا تحطوه يعني جاي صغير وتقدروا تحطوه. شوفوا هنا كيفاش يعني درت لكم برك هنايا باش تشوفوا كيفاش ياسبيري. شوفوا هنا كيفاش اسبيرا كامل هذاك الفتات اللي كان فوق الطابي شفتوا كيفاش راهو ياسبيري. شوفوا هنا برك راهو يجبد لي في الطابي هنايا باش تعرفوا بلي يلي بويسون كوم انا الطابي تاعي بيان سور خفيفه كيما قلت لكم كيما كانش عندي يعني لاسبيراتور وليت ندير يعني غير هاد لي طابي خفاف. وشوفوا لهنا كيفاش ياسبيري الارض تاعنا يعني ياسبيري تري تري بيان. شوفوا يعني فرانشمون راني فرحانه به يعني به والحمد لله. هنا تاني جيت نوريكم كيفاش راهو ياسبيري ونقول لكم يعني اللي راهي حابه تشري اسبيراتور والبودجي تاعها ما يسمحلاش بور 9000 دينار عندك اسبيراتور هكذايا يعني فرانشمون هايل و جو سوي كونطونط والحمد لله. انا جيت حبيت نوريكم هاد لا فيديو نقاسم معكم لكم يعني للناس اللي حابين يشرو اسبيراتور وما عندهمش يعني بودجي كبير. وهنا مي شيري جيت نوريكم لي زاشا اللي كنت درتهم من واحد الحانوت هايل دوك نحكي لكم عليه. شوفوا هاد لي دو يعني زوج طباسه اللي كنت شريتهم. شوفوا لا كولور تاعهم شحال شابه جايين ان فير بلو وفيهم واحد يعني ديتاي هكذايا في لو تور تاعهم. هادو كنت شريتهم 15000 دينار الواحد. عندي هاد لي نوار تاني اللي كنت شريتهم 200 دينار الواحد. شوفوا البنات انا هاد لي نوار عندي طبسي كبير باغ تحطوا فيه طعام ولا رشته ولا زدت شريت له هاد الزوج باش يعني نكمل ندير بهم ان سيرفيس. وهاد الفيغ تاني كانوا عندي دي بول هكذايا وزدت لقيت هاد الفيغ يعني كيما هما قلت بوركوا با نشريه هكذا وندير يعني ان سيرفيس على حساب لو غو تاعي وكيما نحب انا. وهذه تاني شوفوا شحال شابه يا البنات. هذه عجبتني بزاف. باغ تحبوا تستعملوها كيما حبيتوا يعني حبيتوا ديروها بونبونيير ولا ديروا فيها باغ كوتون تيج ولا كوتون ديسك في لا سال دو بان ولا في لا شامبر تاعكم. شوفوا شحال شابه. ولا تستعملوها كوم سكريه ولا بونبونيير. فوالا هذه اللي كنت شريتها 35000 دينار فوالا 35000. شريت تانيك هاد لي شوب عنده تانيك او جايب ميم سيرفيس كامل بهاد لي موتيف تاع لا نوال. انا كنت شريت هاد الزوج شوفوا شحال شابين ولي ديتاي اللي فيهم عجبوني بزاف. باغ التيزانه ولا الكافيولي ولا للقهوه شريت زوج البنات زوج ب 25000 يعني زوج ب 25000. فوالا هاد الحانوت حبيت نحكي لكم عليه وان شاء الله بربي ندير لكم جوله فيه كل ما نروح نصيب عنده فريمون الغاشي حبيت نعرفكم عليه. شوفوا هاد لو بول تاني كنت شريته 25000 عجبوني يعني هاد لي فاي اللي فيه. وهادو تاني شوفوا يا البنات شحال شابين. بون هاد لابواط فيها 6 في 6 يديروا 45000. شوفوا شحال شابين جايين في الدوري. بون هما جايين اون بلاستيك
شوفوا يجوا صغيورين. راني حطيت لكم يدي باش تعرفوا ابيبخي قد من يجيو. هنا تحبوا ديروا فيهم بايزون مكسرات شوكولا، نتوما واش حبيتوا، وتقدروا مم يعني ديكوريو بيهم. فوالا. وشريت هاد الطبسي او هاد سنيوه باردون، هاد سنيوه في الدوغي، كنت شريتها 60000. فوالا. وش حبيت نقول لكم على هاد الحانوت؟ هاد الحانوت جاي في شراكه واسمه منير سطايفي، عنده فيسبوك. اذا حبيتوا تشوفوا واش عنده ادخلوا فيسبوك، اكتبوا جست منير سطايفي ويخرج لكم المغازان تاعو. يبيع ماشي غالي. شوفوا هذا تاني شحال شباب الفاز اللي كنت شريته عليه عندها شحال، كنت شريته 50000. ما فيش هاد لو نو تاع الخيشه، هذا انا زينته هكذايا. شريت عليه تانيك هاد لو بلاطو في البلون، وشريت عليه تانيك هاد لو بتي فاز، شريته ب60000. فوالا. كيما قلت لكم اسمه منير سطايفي. ان شاء الله يا ربي يعني نقدر نروح ونفيلمي لكم وتشوفوا واش عنده هاد الحانوت ان شاء الله. فوالا. هادو هما لي زاشا تاعي. ولا هنا جيت نتقاسم معكم العشاء اللي يعني انا كنت طيبت السلق والبطاطا، ومن بعد جا راجلي كان جاب دي كويس دي زوسي. كان يعني هو وجد لنا العشاء لهنايا. قلا هاد لي فخيت وجوز هذاك البولي في لافارين قلاه وداروا في الفوق وجا فريمون بنين. هنا انا كنت يعني ندوش، عيط لي وقال لي روحي، ولقيت الطابله هكذايا يعني واجده. قلت له لا غير نبارطاجي مع البنات ونوري لهم العشاء اللي كنا تعشيناه. فوالا مي شيري، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقى في البروشين فيديو. باي باي وبسلامه.